بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة والأخوات الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة كلنا نعرف ان بعد الموت اعضاء الجسم والاجهزة اللي موجودة في الجسم ووظائف الجسم كلها بتتوقف عن العمل بعد الوفاة مباشرة. والناس كلها بتتخيل ان الروح لما بتفارق الجسد بيظل الجسد بلا حياة، لكن هناك بعض التجارب جعلت الانسان يتساءل: هل من الممكن ان تظل بعض اعضاء الجسم بتعمل بعد الموت او بتنتهي تماما؟ اللي بيخلي السؤال ده يكون موجود هو ان السؤال نفسه مرتبط بسؤال تاني، وهو كيف تلد بعض النساء الحوامل بعد موتها بعدة دقائق؟ يعني كلنا يمكن سمعنا او قرأنا او شفنا في بعض الاحيان ان بعض الامهات اللي هي الحوامل قضاء الله بيحدث يعني، وبتموت قبل الولادة وبتولد الجنين وبيكون الجنين حي. العلماء قالوا فيه 9 أعضاء من جسم الإنسان بتعمل بعد موت الإنسان لمدة دقائق معدودة. أول هذه الأعضاء أو الأجزاء الأظافر والشعر. العلماء قالوا إنه بعد الوفاة لقوا في دراسات وأبحاث إن الأظافر والشعر في جسم الميت بتنمو بعد وفاته. لقوا إن النمو ده بيكون بسبب تآكل الجلد، وبتظهر الأظافر أطول من اللي هي قبل الوفاة، لسبب بسيط جدا: إن لما الجلد بينكشف عن الأظافر بسبب ضموره، أو الجلد لما بينكشف عن الشعر والجلد بيتآكل ويضمر بعد الوفاة، بيحدث إن جذور الشعر وجذور الأظافر بتظهر، فبالتالي بيظهر طول الأظافر وطول الشعر أكتر من قبل الوفاة. تاني حاجة من اللي هي ظهرت في الدراسات ان هي بتعمل بعد الوفاة، وجدوا ان الدماغ بتعمل بعد وفاة الانسان. ازاي ان الدماغ بتعمل؟ قالوا العلماء في الابحاث بتاعتهم ان بعد موت الانسان بتظل خلايا خاصة في الدماغ بتعمل لمدة دقائق قليلة جدا، بتبحث فيها عن الاكسجين والمواد المغذية اللي هي من شأنها إبقاء هذه الخلايا على قيد الحياة. والخلايا دي بتحاول توصل لأكسجين في أي مكان من الجسم علشان تفضل شغالة، عشان تفضل موجودة على قيد الحياة. لكن الخلايا دي كأنها بتحارب الموت لما بتحاول تبحث عن الأكسجين كده يعني. طبعا ما بتلاقيش أكسجين، وبالتالي بيصبح لا مفر ليها من إنها خلاص هتنتهي يعني. العلماء اكتشفوا إن هذه الخلايا بتقوم بتدمير نفسها بنفسها، يعني خلايا الدماغ دي بتدمر نفسها بنفسها تلقائيا، وبالتالي بتنتهي تماما وبتموت. كمان تالت حاجة من ضمن الحاجات اللي هي بتعمل بعد الموت، لقوا ان خلايا الجلد بتنمو بعد الموت. الابحاث العلمية كانوا لقوها بتقول ان الجلد لا يحتاج للدورة الدموية لكي ينمو او يستمر في العمل، والسبب ان بعد موت الانسان الخلايا اللي هي خلايا الجلد تظل تعمل لفترة معينة وتنمو، ولكن مش معنى ذلك ان الجلد بيبقى زي ما هو كان في وقت حياة الانسان، ولكن الجلد بيتآكل وبينتهي بعد فترة بسيطة من الموت، وبالتالي بينتهي تماما. رابع حاجة من اللي هي بتعمل بعد الوفاة هو الجهاز البولي، بيظل يعمل بعد الموت. العلماء قالوا عملية التبول بيتحكم فيها أو بيحكمها جزء خاص بعقل الإنسان، والجزء الخاص ده هو اللي بيتحكم في الوظيفة الحيوية دي اللي هي التبول. بدليل إن الإنسان نفسه لما كان حي، أو الإنسان الحي لو حدث يعني إن الإنسان سكر وفقد السيطرة على جسمه، بيقولوا ان ما بيقدرش يتحكم في موضوع التبول ده، وبيبقى فيه تبول لا ارادي. فبالتالي يعني بعد الوفاة الجزء اللي هو الموجود بالعقل ده اللي كان بيسيطر على العملية اللي هي عملية التبول ما بيبقاش موجود، فبالتالي ممكن الجسم يحصل
شيء بسيط يعني من اي تبول لا ارادي او حاجة زي كده بعد الوفاة مباشرة. خامس حاجة الهضم بيعمل بعد الموت. ازاي الجهاز الهضمي بيعمل بعد الموت؟ العلماء قالوا ان من المعروف علميا ان الجسم نفسه بيحتوي على بكتيريا هاضمة. البكتيريا دي بتساعد في هضم الطعام، والبكتيريا لا تموت بموت الانسان، لكن بيستمر عملها لانها موجودة بالفعل داخل الانسان، وبالتالي بيجعلها تهضم بعض المأكولات الموجودة في الجسم. ولما بتعمل كده البكتيريا الهاضمة دي بتعمل على افراز بعض الغازات في داخل جسم الميت، والغازات دي بتؤثر كمان على الجهاز الاخراجي، وهو سادس حاجة من اللي هي الأجهزة اللي بتعمل بعد الوفاة. الجهاز الإخراجي ده الغازات اللي هي بتنتج من البكتيريا الهاضمة بتعمل على إخراج الفضلات والبراز من الجسم، وبيساعد الجسم في هذا الشيء، يعني ارتخاء كل العضلات والأجهزة الخاصة بالجسم نتيجة الوفاة. فبالتالي ممكن بتعمل على إخراج بعض الفضلات والبراز أعزكم الله يعني من داخل الجسم. الحاجة نمرة 7 اللي هي حركة العضلات بتعمل بعد الموت. العضلات اللي هي في الإيدين والرجلين، أكدت الأبحاث أن بعض العضلات ممكن تعمل بعد الموت رغم موت الدماغ يعني أو انتهاء الجسم، إلا أن الخلايا دي بترسل إشارات للعمود الفقري، بالتالي بينتج عنها بعض التشنجات العضلية البسيطة يعني بعد الموت. فممكن الناس اللي هي بتعمل في مجال التمريض تجد ان الانسان اللي هو المتوفى يعني ممكن يتحرك رجله او ايده بعد الوفاة لا ارادي كده من التشنجات اللي هي ممكن تحدث للعضلات. الحاجة رقم 8 اللي ممكن تعمل بعد الوفاة هي خروج بعض الأصوات من المتوفى. العلماء بيقولوا الناس ما تقلقش خالص لو سمعت ميت يعني بيتوجع أو بيخرج منه بعض الأصوات بعد الوفاة. بيقولوا إن ده أمر طبيعي وعلمي. فسره العلماء بأنه بالرغم من أن الأحبال الصوتية للإنسان قد فقدت عملها، لكن ممكن يخرج بعض الوجع او الانين من الميت بسبب الغازات اللي هي بتكون متكونة من البكتيريا الطفيلية داخل جسم الميت يعني. 9 حاجة وهي اخر حاجة هي الولادة ممكن تحدث بعد الموت. ازاي؟ وكلنا طبعا نعرف ان حدثت حالات كتير جدا من الولادات اللي هي القيصرية لأمهات حوامل بعد وفاة الأم مباشرة بدقائق، رغم غموض الأمر ده بالنسبة للعلماء بدرجة كبيرة جدا، إلا أن حدوث ذلك بشكل كتير جعل العلماء تتأكد أنه الولادة ممكن تحدث بعد موت الأم بدقائق معدودة يعني، رغم أنهم ما قدروش يعرفوا الأسباب لذلك. ولكن طبعا كلنا سمعنا كتير جدا عن بعض الولادات أثناء ولادة الجنين الأم بتتوفى أو بتموت، والجنين بيخرج سليم معافى وعايش يعني. وطبعا في الولادة دي سبحان الله يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. أرجو أن يكون الفيديو أفاد حضراتكم، وإن شاء الله نلتقي في فيديو قادم. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.